ستبقى أزهري حصنا فرافع ركنك الله، وفيك العز مرصود وأين المجد لولاه. ستبقى أزهري حصنا فرافع ركنك الله، وفيك العز مرصود وأين المجد لولاه. دهور تنتهي وتمر، أزمنة وتلقاه، على ما كان لا تعجب فإن الله أبقاه. كأن الدهر يغلب كل ما في الأرض إلا هو، وكم في وصفه قالوا وما وفوا عطاياه.